بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله يا سميع يا عليم يا سريع الحساب يا واسع يا عدل يا عظيم يا متعالي يا عزيز يا غفور يا باعث يا فعالا لما يريد يا رافع يا معيد يا مانع يا نافع يا جامع يا بديع. اللهم بفاطمة وأبيها وبفاطمة وبعلها وبفاطمة وبنيها وبفاطمة وسر المستودع فيها اقض حاجتي وصلى الله على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله يا سميع يا عليم يا سريع الحساب يا واسع يا عدل يا عظيم يا متعالي يا عزيز يا غفور يا باعث يا فعالا لما يريد يا رافع يا معيد يا مانع يا نافع يا جامع يا بديع. اللهم بفاطمة وأبيها وبفاطمة وبعلها وبفاطمة وبنيها وبفاطمة وسر المستودع فيها اقض حاجتي وصلى الله على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله يا سميع يا عليم يا سريع الحساب يا واسع يا عدل يا عظيم يا متعالي يا عزيز يا غفور يا باعث يا فعالا لما يريد يا رافع يا معيد يا مانع يا نافع يا جامع يا بديع. اللهم بفاطمة وأبيها وبفاطمة وبعلها وبفاطمة وبنيها وبفاطمة وسر المستودع فيها اقض حاجتي وصلى الله على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله يا سميع يا عليم يا سريع الحساب يا واسع يا عدل يا عظيم يا متعالي يا عزيز يا غفور يا باعث يا فعالا لما يريد يا رافع يا معيد يا مانع يا نافع يا جامع يا بديع. اللهم بفاطمة وأبيها وبفاطمة وبعلها وبفاطمة وبنيها وبفاطمة وسر المستودع فيها اقض حاجتي وصلى الله على محمد وآل محمد.